قبل ما ندوز لي زيكزامبل الاخرين خصنا ضروري ما نديرو واحد الغابيل صغيور بواحد الحاجه اللي ربما حنا كتلامذ كتبان لينا بلي شي حاجه صعيبه. نتمنى من الله انني نتوفق في الشرح ديالها. هذا ما كان اللي هي اشنا هي بطبيعه الحال ملي كنهضر كنقول لك لينييريزي، بالعربيه كنقولوا اخطاط. هذه هي الاخطاط، ما يسمى بالاخطاط اللي كيسبب الرعب بزاف ديال التلامذ. اخطاط اللي كتسمى بالفرنسيه لا لينييريزاسيون. قبل ما ندير لا لينييريزاسيون خصنا نفهموا بلي كاينين دي فورمول اللي كاينين فاش في لي نومبر كومبلكس، في الاعداد العقديه. هذه كتسمى فورمول دولار بالنسبه ليا اللي هي صيغتي اولير. كاينين جوج ديال الصيغ دو فورمول، خصنا غير نفهموا باللي كوس تيتا شوف شحال كتساوي. دونك دابا الا جبنا دو هنا غتولي دو كوس تيتا ايكال، الا جبنا سينوس تيتا هي اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا سور دو زي. هاد دو زي كنجيبها هنا كتولي دو زي سينوس تيتا ايكال اكسبونونسيال اي تيتا موان اكسبونونسيال موان اي تيتا. قبل ما نكمل اكسبونونسيال اي تيتا على بيسانس ان، هاد ان كتدخل هنا وكتولي اكسبونونسيال اي ان تيتا. باغ اكزومبل اكسبونونسيال اي تيتا على بيسانس 3 غتولي هنا 3 وغتولي اي 3 تيتا. هنا باغ اكزومبل اكسبونونسيال موان اي تيتا على بيسانس ان كتدخل هنا وكتولي بحال كتعامل مع لي بيسانس. هادو بالنسبه لينا هنا في الاول وفي الاخر اشنو كنهضروا على لي زيدونتيتي ريماركابل، متطابقات هامه. دابا غادي نبداو بهاد لي زيكزامبل اللي قدامنا، ابري غادي نزيدو واحدين اخرين. كاين كوس كاري كوس اوكيب، ومن بعد غنديرو سين كاري سين اوكيب، وحنا غاديين بشويه علينا وراه غادي نفهموا لان ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. بسم الله توكلوا على الله. ملي كنجيو الله يخليكم هنا كوس كاري اكس، ملي كنقول كوس كاري اكس كنهضر على اول حاجه كنحط قدامي هي كوس اكس. ملي كنقول كوس اكس وبغيت لا لينييريزاسيون قالوا كوس اكس، انا كنشوف كوس تيتا. دونك الا قلنا كوس تيتا اكسبونونسيال اي تيتا بلس اكسبونونسيال موان اي تيتا سور 2، دونك الا قلنا اكس هنا غتولي عندي اكس، دونك سي نورمال. دونك غتولي عندي هنا شحال هي اكسبونونسيال اي اكس بلس غناخذوا اكسبونونسيال موان اي اكس سور اج سور 2. إلا قلنا كوس كاري هنا غادا تولي او كاري، حتى هادي غتولي كلها او كاري. هذا من جي كتولي عندي هي اكسبونونسيال اي اكس مالها بلس اكسبونونسيال موان اي اكس، غتولي او كاري، غتولي كلها سور 2 او كاري كتعطيني 4. هنا بالنسبه لينا هنا شنو غادي ناخذو؟ غتولي ا بلس بي او كاري هي اكسبونونسيال اي، وغناخذو اكس لو تو او كاري غتولي 2 اكس. شوفوا معايا هادي ها هي ا بلس بي او كاري، غتولي عندي بلس غناخذو 2 فوا قالوا لي هنا ا فوا بي، هادي ا وهادي بي غتولي اكسبونونسيال اي اكس فوا اكسبونونسيال موان اي اكس بلس اش قالوا تما؟ قالوا بي كاري، دونك هادي او كاري غتولي اكسبونونسيال موان اي فوا اكس على بيسانس 2 غتولي هنا 2 اكس كيف هضرنا هنا بطبيعه الحال. هنا راه غتبقى ليا ديما هنايا هي 4 وحنا غاديين مشينا شنو غادي ناخذو؟ غتولي عندي شحال دابا هنا؟ ناخذو هذا هو الاول اللي هو اكسبونونسيال اي 2 اكس بلس هذه هي اكسبونونسيال ديال اش؟ ديال موان اي فوا 2 اكس. هذا من جي نسدو على هادو. هذه بويسونس في الاول وفي الاخر غتولي عندي 2 اكسبونونسيال ديال اش؟ ديال اي فاكتور غتولي عندي شحال هي اكس موان اكس. الا درنا اكس موان اكس شحال غتعطيني؟ 0 و اكسبونونسيال 0 راه هي ا. دونك دابا واش حنا متفقين باللي ملي كنضرب هذا في هذا يعني دابا نشوفوها هنا الا قلنا اكسبونونسيال اي اكس فوا اكسبونونسيال موان اي اكس شحال كتعطي؟ هي اكسبونونسيال اي فاكتور كنديرو اكس موان اكس كتعطيني هي اكسبونونسيال اي 0 كتعطيني هذه شحال هي 1. دونك انا درت لك ديمونستراسيون. دونك الا ضربنا هذا في هذا غتعطيني ا، دونك اش قلنا دابا ا فوا 2 راه هي 2 دونك سا مارش. هنا غتبقى 4. بالنسبه لهذا لا سوم ديال هادو بجوج ياك هو هذا وقيله شوف شحال. الا كان عندي البلس راه غناخذ الكوس ولا كانت الموا غنمشي لعند السينوس. دونك كانت بالنسبه لي هادو دي فورمول دولار بطبيعه الحال عندي الحق نجيب 2 هنا وناخذ منهم هادو. دونك دابا ردوا البال ملي كتكون هنا تيتا وهنا موان تيتا كنكتبوا تيتا بي سور 3 موان بي سور 3 غنكتبوا بي سور 3 بي سور 4 موان بي سور 4 غنكتبوا بي سور 4 وحنا غاديين. دونك دابا اهم حاجه باللي راه عندنا البلس ملي
كنقولوا البليس كنخدموا هنا ولا كانت الموا غنخدموا بالسينوس. دونك دابا سا مارش. شنو غتولي دابا؟ هذه بالنسبه ليا غتولي هي 2 فوا كوسينوس، مي هنا 2x موان 2x، هنا غنكتب 2x دونك مخيره كتولي عندي 2 وهنا سور 4. نقدر ندير دابا سيباراسيون، غندير سيباراسيون 2 كوس 2x سور 4 غتعطيني هي شحال؟ هي 1 دومي كوسينوس ديال ديال 2x بلس غنديرو 2 سور 4 غتعطيني شحال؟ هي 1 سور 2. وهكذا كتسمى هذه هي الريزلتا اللي باغيين، لا لينياريزاسيون. هي البويسونس ما تيبقاش، اون فوا ما تيبقاش البويسونس كنعرف راسي باللي لا لينياريزاسيون دارت. يلا هذا كوس كاري. نشوفوا الله يخليكم دابا مع من؟ نشوفوا الله يخليك مع من؟ مع كوس اوكيب. الا مشينا الله يرضي عليك وخدينا كوس اوكيب دو اكس، قبل ما نهضروا الله يخليك على كوس اوكيب نحطوا الكوس بعدا. الا قلنا كوس هي شحال؟ هي اكسبونونسيال اي اكس بلس اكسبونونسيال ديال اش؟ ديال موان اي اكس سور اش سور 2. قالوا اوكيب، حتى هنا غادي نديروا اوكيب. الا درنا اوكيب الامور واقيلا واضحه. لتحت شحال غتكون؟ 2 اوكيب. الا درنا 2 اوكيب غتعطيني 8، وهذه راه هي ا بلس بي اوكيب. ها نتوما شوفوا اش قلنا؟ قالوا ا اوكيب و ا راه هي اكسبونونسيال اي اكس، غتولي عندي هي اكسبونونسيال اي اكس على بيسونس 3 غتولي 3 اكس بلس قال لي هنا 3 ا كاري بي، قال لي 3 ها هي 3 اكسبونونسيال اي اكس على بيسونس 2 غتولي 2 اكس فوا قالوا لي بي، و بي هي هذه كتولي اكسبونونسيال ديال اش؟ ديال موان اي اكس. جينا هنا قال لي 3 ا بي او كاري، قلنا هنا شحال؟ 3 ها هي بلس 3 ا هي اكسبونونسيال ديال اش؟ ديال اي اكس فوا بي او كاري. هذه بي وكتولي عندي هي اكسبونونسيال موان اي، غناخذوا اكس وغادي نديروا 2 وهكذا مزيان. كتولي عندي بلس وغادي ناخذوا هذه اوكيب. دابا كاش قلنا دابا قال لك بي اوكيب، هذه هي بي اوكيب غتولي اكسبونونسيال موان اي وهنا عندي اكس اوكيب يعني غتولي 3 اكس هكذا مزيان. نمشيو دقه دقه، غادي نمشيو غادي ناخذوا دابا هنا شحال؟ غتولي اكسبونونسيال ديال اي 3 اكس بلس غناخذوا 3 اكسبونونسيال اي. كتبان لك باللي هادو غنتعامل معاهم بحال لي بويسونس قوى. غندير 2 اكس موان اكس غتعطيك اكس، دونك غتولي هنا اي فوا اكس. كتولي عندي بلس 3 اكسبونونسيال اي، ديما غنفاكتوريزي هنا وهنا باي، غتولي اكس موان 2 اكس هي موان اكس موان اي اكس. غتولي عندي بلس اكسبونونسيال موان اي غنديرو 3 اكس وهنايا لو تو سور 8 غندير ايكال. دونك سا مارش. دابا غناخدو هذا مع هذا غنجمعوهم شحال غتولي؟ كتولي عندي هنا اكسبونونسيال اي 3 اكس بلس اكسبونونسيال موان اي 3 اكس. هذا وهذا غنديرو فاكتوريزاسيون ب 3 غنعمل هنا وهنا ب 3 كتولي عندي هنا 3 فاكتور اكسبونونسيال اي اكس بلس اكسبونونسيال ديال اش؟ ديال موان اي اكس. دونك صافي المشكل تحل. اشنو دابا غندير؟ غنمشيو نرجعو الله يخليك لي فورمول دي فورمول دولار. دونك دابا هنا صيغتي اولار، هنا عندي البلس دونك غنمشي لعند هادي، كون كان عندي الموان نمشي لعند هادي. دابا هنا تيتا موان تيتا كندير تيتا. دابا عندي البلس 3 اكس موان 3 اكس، دونك اوتوماتيكمون غتولي عندي هي 2 كونسينوس وغتولي الله يخليكم 3 اكس. غتولي عندي بلس غنديرو 3 فوا، ملي كنقول 3 فوا عندي بلس اكس موان اكس غتولي عندي هي 2 فوا كونسينوس ديال اكس موان اكس غنديرو اكس هنا سور غتولي هنا شحال عندي 8 3 فوا 2 6. دونك غادي نمشيو غادي ناخذو هنايا شحال هي 6. دونك دابا مزيان غنديرو سيباراسيون شحال كتولي؟ كتولي عندي هنا هي 2 سور 8 ها هي فوا كناخذو كونسينوس ديال ديال 3 اكس. كنجيو كناخذو هنا بلس وغادي ناخذو الله يخليكم 6 سور 8 غتولي هنا هي 3 ناخذو 6 سور 8 بلاتي، وهنا غتولي عندي هي كوسينوس ديال ديال اكس. مشينا غادي ناخذو هنايا 1 سور 4 ها هي وغتولي عندي هي كوسينوس ديال ديال 3 اكس بلس غتولي عندي هي 3 سور 4 وغتولي عندي هنا هي كوسينوس اكس. دونك هكذا كنكونو درنا لا لينياريزاسيون ديال كوس كاري و كوس اوكيب. ها هي كوس اوكيب.
من بعد ما درنا لي لينياريزاسيون ديال كوس او كاري اي كوس او كوب، دابا وصلنا لسينيس او كاري اي سين او كوب. دونك يلا مشينا غادي نمشيو غادي ناخذ دابا سينيس او كاري. الا بغينا سينيس او كاري اول حاجه كنمشيو دي فورمول دولار وغنشوفوا السينيس. قالوا سين تيتا هي هذه، الا قلنا اكس غادي تولي اكس وهنا موان اكس. دونك هكذا مزيان غتولي اكسبونونسيال اي اكس ها هي موان اكسبونونسيال موان اي فوا اكس سور اش سور 2 فوا اي. قالوا او كاري هنا غتولي او كاري، الا مشينا غادي نديروا هذه كامله او كاري متفقين. غتولي عندي هي اكسبونونسيال اي اكس ها هي موان اكسبونونسيال ديال اش ديال موان اي اكس، ولكن غتولي او كاري لو تو غتولي عندي هنا 2 زي لو تو او كاري ايغال ا موان بي او كاري. ا موان بي او كاري ها هي قالوا ا او كاري، ملي كنقولوا ا هي هذه اكسبونونسيال ديال اش ديال اي فوا اكس او كاري غتولي 2 اكس كتولي موان غنديرو 2 ا بي 2 يعني اكسبونونسيال اي فوا اكس فوا اكسبونونسيال ديال اش ديال موان اي فوا اكس. دونك دابا هنايا غتولي عندي بلس اش قالوا بي او كاري ها هي بي او كاري اكسبونونسيال موان اي وغادي نديرو اكس لو تو او كاري، دونك غتولي عندي 2 اكس. دونك دابا 2 او كاري كتعطي 4 و اي او كاري هي موان 1 دونك غتولي موان 4. دونك سا مارش. مشينا غادي تولي عندي دابا هنا شحال هادي نجيبها حدا هادي غتولي عندي اكسبونونسيال اي 2 اكس بلس موان سمحوا لي موان لا بلس سمحوا لي بلس اكسبونونسيال ديال اش ديال موان اي فوا 2 اكس. هنا عندي موان 2 كنظن واقيلا هضرنا قبيله في هذا الموضوع. شوفوا شحال عطات هذه كتعطيني ا. دونك الا درنا موان 2 فوا ا راه هي موان 2 وهنا غتبقى موان 4. دونك مشينا شحال عندي بلس. دونك ملي كنقولوا بلس غنمشيو لعند هذه كون كانت موان ناخذوا هذه بلس ها هي تيتا موان تيتا داروا تيتا. دونك هنا دابا عندي 2 اكس موان 2 اكس غنديروا 2 اكس. دونك غتولي 2 كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس وغتولي هنا عندي موان 2 سور 4. غادي نديرو دابا سيباراسيون. شنو غتولي 2 سور 4 غتعطيني 1 دومي 1 دومي فوا كوسينوس ديال اش ديال 2 اكس كتولي عندي موان 2 سور 4 هي موان 1 دومي. هكذا كنكون درنا لا لينياريزاسيون ديال اش ديال سينوس او كاري. دابا شنو غندير ديال سينوس او كوب. قبل ما ندير سينوس او كوب ناخذ سينوس اكس بعدا. سينوس اكس هي اكسبونونسيال اي اكس ها هي موان اكسبونونسيال موان اي اكس غناخذو سور 2 زي. الا مشينا ودرنا او كوب حتى هذه غنديرها او كوب. نقدر الله يخليكم ندير لها بحال هكا ندير هذه او كوب وحتى هذه نديرها او كوب ديريكتومون. دونك حتى هي راه مزيان a moins b au cube قال لي a moins b ها هي a moins b au cube هي a au cube moins 3a carré b plus 3ab au carré moins b au cube غندير ايكال هذه او كوب غتولي اكسبونونسيال ديال اش ديال اي اكس ولكن او كوب غتولي 3 اكس موان غنديرو 3. شوفوا هنا ديما خليكم هنا قلنا 3 ها هي قالوا ا كاري ها هي ا دونك غادي تولي فوا اكسبونونسيال اي فوا اكس لو تو او كاري غتولي 2 اكس. كنديرو فوا اكسبونونسيال ديال اش ديال قالوا فوا بي ها هي بي دونك اكسبونونسيال موان اي اكس بلس عندي 3 ا بي او كاري ها 3 فين هي ا هي اكسبونونسيال اي اكس اكسبونونسيال ديال اش ديال اي اكس فوا قالوا بي او كاري هذه او كاري اكسبونونسيال موان اي اكس لو تو او كاري غتولي 2 اكس موان بي او كوب موان و بي هي اكسبونونسيال موان اي اكس او كوب غتولي هنا 3 اكس. دونك سا مارش. هنا عندي 2 او كوب كتعطيني 8 وهنا غتبقى عندي اي او كوب متفقين. دونك دابا مزيان شحال غتولي عندي هنا غادي نمشيو نديرو ايكال اكسبونونسيال اي 3 اكس اي 3 اكس مزيان موان 3 اكسبونونسيال 2 اكس موان اكس غتعطيني اكس بلس 3 اكسبونونسيال اي غندير اكس موان 2 اكس هي موان اكس غتولي موان اي اكس موان اكسبونونسيال موان اي غادي ناخدو 3 اكس. هنا الا قلنا اي او كوب راه هي اي او كاري فوا اي متفقين ولا درنا اي او كاري هي موان 1 فوا اي دونك غتعطيني شحال هي موان اي. نعاود الله يخليك ها هي ملي كنقولوا اي او كوب هي شحال هي اي او كاري فوا اي هي موان 1 فوا اي هي في الاخر هي موان اي يعني الا حديدنا اي او كوب راه غنبلاصيها بموان اي هكذا كتولي عندي موان 8 اي.
مشينا شنو غادي ندير؟ غادي ناخذو هنايا هذا غنجيبو حدا هذا كتولي عندي اكسبونونسيال اي 3 اكس مالها موان اكسبونونسيال موان اي 3 اكس. ما بين هذا وهذا الفاكتوريزاسيون من الاحسن تكون بموان 3 ماشي 3. الا درت فاكتوريزاسيون موان 3 غنضمن ان هاد لونغل هادي اللي كتكون هنا هادي دابا بالنسبه لي غير اونغل. هاد لونغل هادي اللي كاين هنا كنضمن انها تكون بوزيتيف ماشي بحال هادي نيجاتيف. دونك دابا اش قلنا نفاكتوريزي بموان 3 غادي تولي عندي هي موان 3 فاكتور اكسبونونسيال اي اكس موان اكسبونونسيال ديال ديال موان اي اكس sur 1 sur moins 8i. دونك ركزوا معايا دابا مزيان. دابا خدينا هذا مع هذا سا مارش. دونك الا فاكتوريزيت موان 3 حتى هنا موان 3 هنا غتولي الموان. دابا كلشي مزيان. هنا عندي موان هنا عندي موان اذا كنا غنمشيو لعند هذا اللي فيه الموان اما هذا فيه البلوس تيتا موان تيتا داروا تيتا. دونك دابا ركزوا دابا هنا عندي الموان 3 اكس موان 3 اكس صافي 3 اكس شحال غتولي؟ كتولي هي 2 زي. عقلوا معايا حيت هنا كاينه 2 فوا اي سينوس تيتا 2i غتولي عندي سينوس ديالاش ديال 3 اكس موان 3 فوا غادي نمشيو للاخرى غادي تولي عندي 2 زي ولكن لونغل شكون هي اكس غتولي كلها سيو موان 8i. هكذا مزيان شحال غتولي؟ كتولي عندي 2 زي فوا غادي ناخذ سينوس ديالاش ديال 3 اكس 2 زي في 3 غتولي 6i غتولي موان 6i وغادي تكون سينوس ديالاش ديال اكس كتولي عندي هي موان 8i. دونك شنو ندير دابا؟ ندير سيباراسيون غتولي عندي 2 زي سور موان 8i سينوس ديالاش ديال 3 اكس موان غنديرو 6i سور موان 8i سينوس ديالاش ديال اكس. دابا فضينا علاش؟ كتمشي اي مع اي و2 غتسامبليفا غتولي هي موان 1 سور 4 مزيان. اي مع اي وغتولي 2 سور 8 هي 1 سور 4 مع الموان هي موان 1 سور 4 هي شحال؟ هي سينوس ديالاش ديال 3 اكس. هنا الموان غتطلع غتولي عندي شحال؟ هي البلوس و اي غتمشي مع اي و 6 سور 8 راه هي شحال؟ هي 3 سور 4 وكتولي عندي سينوس ديالاش ديال اكس. وهكذا كتكون وصلنا لوبجيكتيف ديالنا هو اش؟ هو لا لينياريزاسيون.